يا الله يا انس، يا الله يا انس، ليه ما تجي هولندا؟ ليش لا اجي هولندا يا حلوين؟ توتي على ذرة، ليش ليش يعني انه ليه؟ شو بكم؟ شو رأيكم انه بعد الكاميرا احسن شوي لانه مليت؟ تعالوا لكم شلون بنعمل هيك وبنعمل هيك وبنعمل هيك وبنعمل هيك. لا انا ما بشرب ارجيله. يلا كبسوا وشيروا. ليش بتخطفوا لما بفوت جولة؟ ليه؟ عيونك خلقة ولا سرقة؟ سرقة. والله انك ملكة جمال، بحبك كتير. وانا كمان بحبكم يا حلوين. هلا حمودة، هلا حمودة. ميرسي ابراهيم. يا حلوين كبسوا شيروا ال live، ماشي؟